إذا أهلا من جديد. غنحاولوا نتناولوا الموضوع ديال العلاقات ما بين المغرب وإسبانيا. العلاقات اللي كلشي كيعرف بأن هي علاقات صعبة جدا، وعلاقات اللي ما فيهاش دائما التفاهم بين الطرفين. إلا أنها في خضم الأيام الأخيرة والأسابيع الأخيرة عرفت واحد التصعيد وواحد التوتر كبير اللي هو من المنتظر أن يحصل، لأن العلاقة ديال المغرب وإسبانيا هي علاقة جد معقدة ومليئة بالمشاكل اللي بقات بدون حل لمدة طويلة. كما أن غياب السفيرة بن يعيش اللي تم استدعاؤها للرجوع إلى المغرب منذ 18 ماي الماضي ما كيسهلش في الحقيقة حل هاد المشاكل هذا. وإذا رجعنا باش نعرفوا علاش المغرب استدعى السفيرة ديالو، هو في الحقيقة كان باش يعطي لإسبانيا الوقت الكافي للتفكير وللخروج بتصور جديد للعلاقات بين المغرب وإسبانيا، ومن بعد باش إسبانيا تقوم بالفي ان با فيغ لو ماروك. وهو اللي غادي نشوفوا في نهاية هذا الفيديو هذا بأن إسبانيا ما عندهاش لا فولونتي باش تقوم بهذا العمل هذا. اذا المشاكل المطروحه ولا المشاكل اللي تطرحت في هذه الاسابيع والايام الاخيره بين اسبانيا والمغرب هي مشاكل متعدده. غنحاولوا نطرقوا لثلاثه د المشاكل اساسيه ومهمه، واللي هي الكوفغ توت لا ريلاسيون انتر لو ماروك اي لاسبان. المشكل الاول هو صحه او خبر تكذيب الغاء المغرب لصفقه كبيره جدا، صفقه الباخره اللي غادي تقوم بها الشركه نافانتيا في منطقه الاندلس. والمشكل الثاني هو عدم احترام اسبانيا لبروتوكول مراقبه الكوفيد، واللي غادي يرد عليه الوزير الخارجيه الاسباني بواحد التشنج وواحد العصبيه. والمشكل الثالث وهو المشكل الخطير سي ان بروبليم تري سيريو، وهو مشكل الضيعات ديال تربيه السمك قرب الجزر الجعفريه، اللي سرعان ما تناولت الصحافه الاسبانيه اخبار عن نشر الصواريخ من الجانبين، لان الموضوع معقد ودخل فيه السياده المغربيه على الجزر والمياه اللي كتعارض السياده الاسبانيه، واللي الموقف ديالها في 2021 يعني حاليا هو نفس الموقف ديال 1992 ولا 1500، يعني منذ القرون الوسطى. اذا فالعديد من الصحف الإسبانية تناولت خبر إلغاء المغرب صفقة الفرقاطة أو لو باترويور مع شركة نافانتيا، وأن المغرب رغم توفره على ميزانية ترتفع إلى 20,000 مليون دولار، أي بارتفاع 30%، وهو ما يعتبر قياسي في ميزانية الدفاع عند الدول، حيث الميزانية ديال الدفاع عند الدول كترتفع ببضع نقط. إلا أن الصحف الإسبانية جابت هاد الأخبار هذه كاملة، وجابت هاد لي ديتاي هذه كاملة، وصرحت بأن المغرب عنده ميزانية هائلة ديال الدفاع في 2021، إلا أنه فضل باش يشري السلاح من عند حلفائه الجدد اللي هما إسرائيل والولايات المتحدة الأمريكية، ويلغي الصفقة اللي كانت فهم مع إسبانيا في 2019 على باترويور من شركة نافانتيا. إلا أن نفس الشركة غادي تخرج بتكذيب في صحيفة انفو ديفينسا، هي اللي كتشوفوها على الصورة، وغادي تقول بأن المغرب لم يلغي الصفقة، وأنها ما تزال قائمة، وغادي تبدأ مصانع سان فرناندو في كاديس بالعمل ابتداء من بداية السنة القادمة. وهذه الصفقة هذه غادي تسمح لإسبانيا باش تشغل 250 منصب شغل ومليون ساعة عمل لمدة 3 سنين ونصف.
وهذا لو باترويور اللي قام المغرب بطلبه من اسبانيا غادي يكون الطول ديالو 80 متر ووزنه 1500 طن، ويتسع لواحد ليكيباج ديال 50 شخص. المهمه ديال هذا لو باترويور غادي تكون المراقبه والانقاذ، لان المغرب مستعد لمراقبة مياهه وخصوصا المياه ديال المتوسط بشكل أفضل. إذا هذه في الحقيقة هاد لو بون كوموند، هاد لا كوموند ديال المغرب لإسبانيا بهاد لو باترويور هي في الحقيقة واحد عطى المغرب لإسبانيا واحد لا كوموند باش تخدم، لأنه عارف بأن المغرب إلى أسفيكسيي لا ريجيون ديال جنوب اسبانيا، وخصوصا هاد منطقه كاديس اللي بدات حتى الهجره ديال الناس بداو كيخرجوا من هاد المنطقه هادي، الا انه هو عطى هاد لا كوموند لاسبانيا بور ديكونجيستيوني هاد الازمه هادي، و او ميم طون باش يعلم اسبانيا بان عنده النيه باش يراقب المياه ديالو وخصوصا المتوسطيه، واللي كانت في وقت قصير في وقت قريب كانت لاباناج ديال اسبانيا. اسبانيا كتبغي باش المتوسط يكون تحت الهيمنه الاسبانيه، الا ان المغرب يريد ان يراقب المياه ديالو اللي فيها واحد لو ترافيك ماريتيم انورم. اما بالنسبه لانتشار الكوفيد فقد تمكنت السلطات المغربيه من رصد 19 حالة إصابة بالكوفيد قادمة من إسبانيا في رحلات جوية، وهو ما عبر عنه وزير الصحة المغربي بأن ملين كتوصلنا هاد 19 حالة من إسبانيا، فإسبانيا ما كتقومش بتدابير صارمة اللي خصها تقوم بها، وهذا غادي يشكل خطر على الصحة العمومية في المغرب، لأن المغرب كما كنعرفوا كاملين قام بتدابير جد صارمة منذ بداية الجائحة. إلا أن هاد الصحة ديال المواطنين المغاربة ما كتهمش الوزير الإسباني اللي خرج بجواب متشنج وعصبي، وخرج بتبريرات عن عدد المصابين بإسبانيا ودول الجوار، وبأن التلقيح في إسبانيا هو جد متقدم. هي مبررات في الحقيقة لا تصلح لشيء إذا ما سمحت إسبانيا بالمسافرين اللي مصابين بالكوفيد يخرجوا من المطارات ديالها ويوصلوا للمغرب. إذا هذا الموقف ديال وزير الخارجية تناولته جميع الصحف الكبرى الإسبانية. Marruecos tacha a España de amenaza para su población y la acusa de no cumplir los protocolos de salud. هذه أيضا Marruecos prolonga el cierre de fronteras hasta el 31 de enero. إذا الصحف الإسبانية كاملة، الصحف الكبيرة والصحف الجهوية قامت بنشر وتحليل هذا الخبر هذا، بحال المغرب تقدم بواحد الطلب ولا بواحد التصريح اللي ما كانش خصو يقوم به، الوغ كو المغرب خصو يدافع على الصحة العمومية ديال المواطنين ديالو. واللي زاد ما عجبش الإسبان هو أن المغرب متمسك لو راباتريمون ديال المواطنين ديالو عبر البرتغال. هذا القرار هو في الحقيقة لأن إسبانيا سالوي في مال تو سكي ايكونوميك، يعني العارفة بأن المغرب مازال غادي يخنق مناطق العبور الإسبانية اللي ما بقاش كيدوزوا منا المسافرين المغاربة منذ تقريبا عامين. اذا غادي نوصلوا دابا للمشكل ديال ضيعه السمك او بيسيكولتور، واللي هو مشكل خطير جدا. اذا بدا هذا المشكل هذا بانشاء للمغرب بضيعه قرب الجزر الجعفريه اللي كتقول اسبانيا انها كانت فوق المياه الاسبانيه، وقدمت واحد الاحتجاج شفوي للمغرب. وتناولت بزاف ديال الصحف الإسبانية أن رد المغرب على إسبانيا كان هو إنشاء العشرات من الضيعات واستعداده لنشر صواريخ يصل مداها، صواريخ رافائيل اللي الأصل ديالها دوريجين من صنع إسرائيلي، يصل المدى ديالها إلى أعماق الأندلس.
ونشرت الصحف الإسبانية أيضا بأن إسبانيا على استعداد باش تنشر صواريخ أربون الأمريكية للدفاع عن سيادتها عن الجزر وهاد الصخور هذه بأي ثمن. وهو هاد لي ديكلاراسيون ديال الصحافة في الحقيقة هو كيصعد قبل ما يقوم، لأن نشر الصواريخ من الطرف المغربي ولا الإسباني مازال ما كاينش. المشكل ديال الضيعات يقدر يكون هو فعلا مشكل اقتصادي، فإسبانيا كتنتج من هاد البيسيكولتور ما تقريبا واحد الكمية ديال 307 ألف طن سنويا، وهو يصل تقريبا إلى 600 مليون أورو، وكتخدم 15 ألف منصب شغل. أما المغرب ف ما كي ما كي لا برودكسيون ديالو نو ديباس با 900 طن. اذا 307 الف طن مع 900 طن، و لا فالور ديال البرودكسيون ماروكان الي تقريبا 27 مليون اورو، الوغ كو لا فالور ديال لا برودكسيون اسبانيول هي 600 مليون اورو، ومناصب الشغل 15000 بالنسبه لاسبانيا و400 بالنسبه للمغرب. اذا سي ليجيتيم باش المغرب يحاول يديفلوبي في المياه ديالو هاد لاكتيفيتي هادي، الا ان الصحافه الاسبانيه دغيا ما وصلت لنشر الصواريخ. علاش؟ لان المغرب باغي يديفلوبي هذا. من ناحيه اخرى، المغرب صادق على قانون ديال الحدود البحريه في 2020. هذا القانون هذا منين غادي يطبق بلا ما يدخل في كونفرونطاسيون مع اسبانيا على السياده ولا ماشي السياده ديال هاد الجزر هذه، غادي تكون هاد الجزر هذه هي نقاط اللي دايره بها الحدود المغربيه، الحدود ديال البحريه المغربيه. وهذا حتى هو هذا ما باغيهش اسبانيا. اسبانيا باغيه تكون عندها مسمرجحه، يعني حجره اللي لاصقه في اليابسه المغربيه، والمغرب ما يقربش لهذا، سكي امبوسيبل. هاد المنطقه ديال المتوسط هي منطقه اول حاجه اللي بنفس الاهميه بحال لو كانال دو سويز. في الحقيقه كانال دو سويز فايت هاد المنطقه هادي، ولكن شفنا ملي تخنق ولا ملي كان داك لانسيدون ديال كانال دو سويز، كان المعبر الوحيد اللي بقى هو المعبر ديال لا ميديتيراني. هذا كتعرف واحد 100 ألف باخرة سنويا اللي كتمر عبر المياه المغربية. إلا أن إسبانيا باغية تبقى هي المهيمنة على هاد المسار البحري ولا هاد الطرق البحرية، إضافة إلى أن هاد الطرق البحرية هذه هي الطرق المفضلة لدى الإجرام العالمي. الاجرام العالمي اشنو هو عصابات اللي عندها لي جو فاست كدوز حدا صافي دير الديوانه ولا لا جوندارموري ديال المغرب. المغرب خصو يراقب المياه ديالو، الا ان اسبانيا باغيه تبقى هي المهيمنه في هاد المناطق هذه وهاد الشيء هذا لمده طويله. الا ان دابا تحالفات هذا سورتو ملي شفنا مؤخرا بان الاسطول السادس ديال الامريكان الى شوازي البحريه المغربيه اللي تاسكورتيه من هذه المنطقه، من هذا الممر البحري. هذه اشاره واضحه لاسبانيا. زيد عليها لي زاكور مع الحلف الجديد المغرب، الولايات المتحده الامريكيه، اسرائيل وانجلترا غادي تعطي غواصات للمغرب. اول غواصات اللي غادي يقدر يكون عند المغرب وهي لمراقبه هذا المتوسط. اذا اسبانيا كتلقى هذه الاشارات هذه كامله وكتحاول من الاول دير المشاكل للمغرب. بالنسبه الصواريخ الاسبانيه من صنع امريكي، هي في الحقيقة صواريخ تتوفر عليها إسبانيا، كيتوفر عليها سلاح الجو وسلاح البحر، يعني البحرية الإسبانية ماشي عند السلاح ديال الأرض اللي هو اللي كاين في هذه الجزر هذه.
السفن الإسبانية ولا الطائرات المقاتلة الاف 16 واللي عند إسبانيا فيها هاد الصواريخ هذا، ولكن الصواريخ ما كايناش في الجزر لحد الساعة، باقي ما كاينش نشر الصواريخ في الجزر. واذا ما قامت اسبانيا بنشر الصواريخ في الجزر غادي يكون واحد الرد اللي غيقدر يكون بيان سور غيكون رد مغربي، وغادي يكون واحد الرد اللي انترناسيونال، لان ما يمكنش تجي على بعد 1000 د المتر. كاين جزر اللي ما وصلاش كيلومتر وتجي ودير عليهم الصواريخ ديال هذا. ودابا الحروب كما شفنا، الحروب تبدلت، رجعت الحروب الكترونيه والحروب بالدرون. الا ان اسبانيا كتعرف بان لو بوين غادي نقولوا لافونتاج اللي عندها ولا لارغيومون دو فورس اللي عندها في السلاح ولا في الجيش ديالها هذا هي البحريه. لان لاغمي دو تير كاين واحد المغرب عنده واحد السبق على اسبانيا من حيث الدبابات. عنده الدبابات ابرامس الامريكيه، عنده جيش متدرب وجيش بروفيسيونيل. السلاح ديال الجو الي براتيكمون اكيليبري، السلاح ديال الجو ما بين المغرب واسبانيا. كانت اسبانيا فايته المغرب بزاف بالسلاح ديال الجو، الا ان المغرب سي غاترابي. وهذا اللي خلق واحد الهوس وواحد الهلع. راه كاين تقريبا 20 ارتيكل على الجيش المغربي وعلى التسلح المغربي والمقارنه مع الجيش الاسباني، وغادي نطرقوا له في فيديو بوحدو. الاسبان رجعوا مهووسين ورجعوا مرعوبين من التسلح المغربي. اذا اسبانيا باغيه تحافظ على لافونتاج اللي عندها على المغرب، وهي البحريه الاسبانيه في الحقيقه لا مقارنه مع البحريه المغربيه. سورتو ان اسبانيا عندها الطيارات ولا عندها المصانع ديال صناعه البواخر اللي هي مصانع تاريخيه اللي كتكونكورونسي المصانع ديال ايطاليا، وكتصنع راسها البواخر هذا زعما متقدمه جدا في البحريه، بخلاف المغرب اللي عنده واحد النقص كبير في البحريه. الا ان التحالفات كما قلنا، التحالفات الجديده كتدفع المغرب ولا كتحث المغرب باش يكونترولي المنطقه ديال المتوسط، ويكونترولي حتى المنطقه ديال الاطلسي اللي فيها المياه الصحراويه والمنطقه ديال الاطلسي كامله. وهو في الحقيقه ما لا تراه اسبانيا بعين الرضا. ولنا عوده لهذا الموضوع لان غادي يكونوا فيه المستجدات. ملي غادي يكونوا المستجدات غنطرقوا ليها. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.